ألو. انت رايحة على الجهة الغلط. شو؟ طلعي وراكي. لو ركبتي بالتاكسي كنت خطفتك. صارت أمر واقع مرة تانية. ما تعودت عليك. مين عم بدق؟ من النادي الرياضي. ما عندي مزاج رد على حدا هلا. هاندا، اتخذي قرارك بقى، وين رح نعمل لك هالعيد الميلاد؟ ولا رح تضطري تعمليه بدوني؟ ها؟ طيب ماشي، أنا أصلا فتت بالحالة تبع عيد الميلاد. إذا قلت لك هيلز يوم الجمعة. يا الله هذا بجنن. طبعا لأنه ما رحنا عليه ولا مرة، وأنا كنت عم بسأل حالي إمتى رح نروح عليه. حبيبتي هذا عيد ميلادي أنا، إذا بيناسبك. طيب معناها خلينا نحجزه مشان يبين امتيازنا. طيب هذا الشيء اللي رح يفكر فيه السيد أمير، بلكي بيجهز شيء خاص من شاني أنا. يعني رجعت علاقتك مع أمير؟ كأنه كنتوا متزعلين من يوم قصة فريحة؟ أنت هيك بتفكري، نحن ما حدا بيقدر يدخل بيناتنا. وبخصوص فريحة فهي مرت مثل الريح. كيف يعني؟ بتعرفي عادة الرجال بيلحقوا اللي بتهرب منهم. أمير غار على فريحة شوي، بس قصة إلكر خربت كل شيء. هيك ما كان لازم تستخدم اهتمام أمير لتعمل دعاية لنفسها. فريحة صارت من التاريخ. يي ليش سكرتي بوش كوراي؟ هيك أكيد ما في شيء مهم. على كل حال بس إجا بنحكي. هاندا ممكن تحاكيني شوي؟ صباح الخير كوراي. صباح الخير هاندا. هذا جاي من الطرف المعاكس، رح حاكي وارجع. ماشي ماشي. يلا هاتي. شو بدك حبيبي؟ المصاري اللي دفعتها للكراج هداك اليوم؟ بلا كذب عجبتيني، لأنه حياتي كلها عم تمر بإعجاب قدام حيلك الصغيرة أنسة هاندا. كيف قدرتي؟ كيف قدرتي تاخدي السي دي وانت عم تطلعي جوات عيوني؟ لو سمحت، لو قلت لك كيف ما بيضل أي تشويق، مو هيك حبيبي؟ أنا شو بدي بفريحة إذا أمير ما عاد يهتم فيها؟ ما تخاف، ما رح ضيع وقتي عليها. شو صار؟ كتير استغربت، ماني مهتمة فيها أبدا. فريحة صارت من التاريخ. فريحة كتبت التاريخ. صباح الخير. صباح النور أمير. صباح الخير فريحة. صباح النور. هاندا، أنت منيحة؟ قبل شوي كانت منيحة، كأنه صابتها بردية هلا. عن جد هاندا مدري شو صار لك فجأة. ولا شيء، ما فيني شيء، معدتي شوي عم توجعني. أيوة، يبدو في شيء كبس على معدتك. هاندا إذا بدك اشربي لك كاسة مي، بلكي بتفيدك. بدك دواء؟ ما في داعي، أنا رح روح على الحمام شوي. بدك يعني إجي معي؟ ما في داعي، ما بدي ضايقكم من أول يوم. بيكون منيح، نحن أصلا مبسوطين هيك. هاندا، شو يعني؟ كأنه هدول عن جد مع بعض؟ يا ربي يا غبية. هاندا، هاندا، يا ربي. يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.